حي حي واحد الوقت هنا قابره. واش من قابره حبك، واش من قابره؟ توحشتها لا. العيد راه جاي. ولا شوف باش بغيت عيطت، انا ما عنديش باش نعيط، راني حاصل. انا لا اي عندي واحد فاميلتي عيد costume تاع غوتشي ب 80 مليون. سامو سرها سريع. صحابي نتوما غير تجي تقولوا تهضروا هاك وهاك، انا نتوما خاطيني قاعدة معاكم. انا راني راه عند صاحبي غير الدخلة تاعه في الحانوت تخلص 3 ملايين صاحبي، غادي نخلص انايا ensemble لاكوست 41 واخويا وقاليني 5 ملايين. انا نضرب الكريفه صاحبي. ايوا هذا يا سيدي. بصح انا صحابي يدوني غير بالموطويات. يا يعيطوني. لبس original. oui خويا. اي انا لا يا حسين، ها يا حسين يكذب طاشي يكذب، انا عارفه. انا باش انا عباك باش كنت بين عيد، كنت بين عيد بعبايه وبيرك، راك فاهم؟ اي عاندتوني غادي يسلوها لي من باريس سان جيرمان. انا لاكوس القليطي ياك هذه انا فري هادو كاع نلبس خير منهم. تامر روح روح خويا روح، غادي نعيط بالباعوش ورانيني ارماني غوتشي كاع صوالح ليفربول. خاطيني خويا، انت اش دير هنا؟ انت مشيت تلبس غير original وكاع. واه نلبس original، واه et des fois لاش خويا. انا ما حرق صاحبي. وسامو كي راك ça va؟ لاباس الحمد لله. لاباس. وانت مشي عندك فهميتك ودور تموندي سلك original ويا فما عشرة يطلق تقول قاشي تاع مانوفري. لا باريس سان جيرمان راك غلط. شو عليك واش كوجو عليك؟ شبعه جديدة طليت. في نهارهم. ارواح. اي يموت على الكريدي. ارواح سلم علينا خلي اريني. حرق ويوه حميد. انا ça va حميد صاحبي. اسامة ça va لاباس. وين هذا؟ منا صراحة هكذا دلاري نتوما تلعبوا يعني ما نكون ما كانش نتوما ما تكملوش. ردها اخويا شو هذا؟ هذيك؟ واه ما فهمتنيش. فهمني. انا ما jamais دخلت ال milieu. jamais. قلت باغي ندخل ال milieu باش ندخل. باش تدخل ال milieu. ensemble لاكوست. بيتمقر. واه. ensemble تاع لاكوست عاد كامل لاكوست. واه. خطيك تا انسان زين تا ناس ملاح تاع عاقل كيبغوك. شو باغي؟ كان عباية فيها باعوشهم. ياك. والله. عند بولحيا لاكوست. عند بولحيا لاكوست جاي. مشيت الجامع. صح. صح عيدك مبروك. عيدك مبروك. صح. تا ناس ملاح. انا واتشو خويا انا. حميد خويا. تبوني تحنبت لك. على بالي باللي تحنبت لي خويا. شوف انا عند الناس هنا كاع منهدهم خويا وكاع قايل لهم باللي انا نلبس premium لاكوست خويا. انا خويا دير فيا plaisir، انا jamais نخلص على واحد خويا. انا غادي ترى عند كمال لاكوست، غادي نخلص عليك ensemble super good عند كمال لاكوست خويا. ايوا برا نقول لهم باللي خلصنا 41. واريني واريني اريني واريني. عندي اريني ليا خوتي بسكون هذا. صاي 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 اريني كي داير خويا. اريني c'est la marque la qualité، انا كاع ما نخدعكش ولد بلادي. صاي ايوا صاي. ندبر ها راني هنا. ها لاكيس لاكيس. قولها pointure، قولها ثاني الاخيرة. انت تلبس original. انا شو حرارة انا حميد. يا متقال تقولني حامد. اسمعني ما ديرلناش لا والو. هادو كاع ولاد حوتي اللي راهم هنايا. كمال لاكوست راه داير promotion. وقطعت انت promotion. واه وانت قطعت تاع كريدي بال promotion ما يسلكش معاك. على بالي شكل. هو راه يعاون فيك ليلي. راك فاهم؟ السيد سعداته صح. ما ديرلناش لا والو. شي يهضروا ما فطوش غاشي. واحد ميجون واحد ميجون. ما تيمانطي. قال له راني شي قال حلاني قال ما نحش عليك صاحبي ونولي مفطور بيرو نقول شعرة ما تولي فيها شيء. ما بقاش راه يرقد ولا لا؟ كيفاش؟ امام تاع دير ماشي يرقد قبلها يا معينك. زعما فيا زعما شي نقول باريس سان جيرمان يا ما ندير لي شلاش حامد. انت يسمع لك باريس سان حنا بكري باش كنا نعيدو. باش سرواجي وصباط عبوله. ايا صاي والشيرات باش كانوا يعيدوا. بالغين دخل كرعيها بالسيف صباحها صغير تقعد مانيش قاعد راك فاهم. هي الخطرة الجاية كش واحد عرفها مسكين قال لي ولا عاد كامل لاكوست مرحبا به. كان شي مرحبا به هذه من بعد هو برا يعرفهم كشغل صاي هذاك وزير قلالي قلعوه غادي يدخلوه كامل لاكوست. وين الحاج؟ انت ماشي كنت باغي تشري عباية؟ هادي ما عجبتنيش انا milieu تاع بولاحيا تحيا كامل خويا. تبغي النقر؟ نبغي النقر خويا. خلص عليا والو. هي الصحية انا لين بالابشري اريني خلص عليك راك مريض انت ردوا المليار وعاد هذاك خلص عليك اريني. بصح هذه الثانية هذه هو فرده فرده. شامبا سامو oui صاحبي سامو oui اي هذاك اذا بكره عجبني غير ما كان تخلص عليا اصول تاع لاكوست. ليكي راك تتقلش لي وكاع اما لا دروك والله ما نديها لك وما نبيع لك وما نشري لك وما والو نشكلها عليك دروك. ويا غادي شيماء اني ما ندخلش المطعم ما ندخلش حميد اسمع هادي ما نسمع والو. وي هشام اتعشيت ولا نحطو لك؟ انا عارفك تبغي تزيد على بالي. شوفه مولاي شوفه حمادي. بسم الله. السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم عند خوكم اللي عنده يلبس اللي ما عندهش يلبس. كما يقول لك المال مال الله خلفت فيه وليس لك فيه. les handicapés اللي ما عندهش خمسة الوالا مرحبا بكم باطل. ال promotion على العام les araignées Lacoste من العام 16 عام من 16 عام ما لا نهاية. مرحبا بكم خوتي. خايف نهزك يا غربان.